مفيش أحلى من الموهيتو والفراولة، وخصوصا في الجو الحر اللي احنا فيه ده. بيرطب كده على القلب، ما بياخدش معانا وقت، 10 دقايق بيكون خلص، وكلها حاجات بتكون موجودة في البيت. اخترت ثمرتين من الفراولة مستويين عشان ما يكونش فيهم مزازة. قطعتهم مكعبات، وجبت طبق حطيت فيه سيرب فراولة، حطيت فيه الكوباية اللي هحط فيها الموهيتو. الكوباية حطيتها بعد كده في طبق فيه سكر أبيض. بتعمل شكل لذيذ قوي، تحسسكوا كده ان انتوا في الكافيه. تتقطع الفراولة ومعلقتين كبار سيرب الفراولة، بيدوا لون وطعم في منتهى الجمال. حطيت ورق نعناع فريش، هضغط عليهم ضغط خفيف. حطيت مكعبات التلج، وشرايح الليمون الأخضر. بستعمل شرايح الليمون الأخضر مش الأصفر، لأن الليمون الأصفر بيبقى قوي قوي على المعدة وحموضته زيادة. حطيت مياه فورة، تبقى لذيذة جدا. ونقدر نحط أي مياه غازية. بصوا الألوان بتاعتها في منتهى الجمال. كده الموهيتو بتاعنا بقى جاهز، 10 دقايق وكان خلص. أهم حاجة إن احنا ما نعملش الموهيتو ونسيبه كذا ساعة وبعدين نقدمه. احنا هنعمله ونقدمه بعدها مباشرة. والتلج هيسقعه، فمش محتاج يسقع أكتر من كده. لو أول مرة تشوفوني، ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة، وجربوا الوصفة، ولو عجبتكم قولوا لي رأيكم في التعليقات. بصوا الموهيتو خلص ازاي في منتهى الجمال، ألوانه حلوة جدا، ما بياخدش معنا وقت. وزي ما قلنا لازم يتعمل ويتقدم فريش، علشان احنا بنستعمل فاكهة فريش. الفاكهة الفريش في أي وصفة ما ينفعش تستنى كتير، عشان لونها وطعمها بيتغير. أحلى من اللي بتشتروه من الكافيهات، ومش مكلف خالص. احنا استعملنا بس ثمرتين فراولة، وكم ورقة نعناع فريش، وشريحتين ليمون. حاجات بسيطة جدا ومش مكلفة. منعش جدا جدا جدا. المياه الفورة بتدي كده انتعاش مع الفاكهة ملهاش حل، طعم وشكل يجنن. مش هتبطلوا تعملوه. ألوانه جميلة. لون الفراولة نفسه بيبقى جميل قوي في أي وصفة، خصوصا مع الموهيتو.